بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ورا بعض القراء الشيخ قال فارس عبيت. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. شيخ عبد الباسط عبد الصمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار طلت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. الشيخ القارئ خالد الجليل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين بل الله فاعبد وكن من الشاكرين وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته. شيخ سديس. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. برافو مهر. توا اسمع توا نطلعوا في الريت بالشيخ محمد الغزالي وبعده ديريكت الشيخ محمود شحات. عكس بعضهم بالروح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق إن
كنت قلته فقد علمته تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب. محمد توا هذايا الغزالي. الشيخ الغزالي توا الشيخ محمود الشحات. محمود الشحات. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها. برافو مولاي. ما نجموش نفضلوهم القراء كل يوم. نمشيو هذا اذان يسمعوه التوانسه ولكن نحن باش نقولوا اذان المسجد النبوي الشريف. تو تعرفوه تسمعوا الصوت. الشيخ المسيرحي. المسيرحي فوالا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على تعرفوا عليك 9 وبعد نرجعوا للحاجه لك. مهيب منين انت؟ أنا مبني خلاد معتمدية سيدي التومي. شنو تعمل في الدنيا؟ نقرأ ونخدم. باهي. قد ايه عمرك؟ عمري 19. معناها ما شاء الله 19 سنه. تصفيق على مهيب. دونك مهيب انت قلت لي بالطبيعه جاي توا رمضان وجاي رمضان تو قلت لي انت اللي تحب تعمل انشوده هكايا نسمعوا لك فلوباه. تحيه لمهيب الغامدي. كل القلوب إلى ذكر الحبيب تميل. كل القلوب إلى ذكر الحبيب تميل. ومعي على ذلك شهيد ودليل أما الدليل
محمد صارت دموع العاشقين تسيل. عليه افضل الصلاه والسلام. نورمالمون احسن ختام كانت هذه كوميدي كلوب جمعة ضيق قبل جمعة جاية. على خير الناس الكل.